عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم احمد، ورجعنا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت. خليكم مع المشاهدة. هسه نجمع خشب، نسوي ادوات حتى ننزل. كيف نجمع ادوات؟ نجمع خشب، مشكلة تطول، ما عندي شيء. هسه نسوي لنا اغراض crafting table. نسوي لنا stick، بقى ذاك مضغوط. نسوي لنا pickaxe. شنو هذا؟ نسوي pickaxe ننزل حتى نجمع لنا cobblestone احسن. ما عندي كثير، بس خمسة، لا خمسة تسعة، 5 9 احسن. يلا يلا، آخر وحدة. هاي شنو هذا؟ شوف شلون الذكاء ما شاء الله. زين، سوينا نسوي ستيكات، يمكن جمعنا لازم بعد. سوينا pickaxe و axe. اول شي راح نسوي هسه نجمع اكل ونبني بيت. يلا، بدي اجمع اكل وابني بيت، اجمع اكل واجمع خشب وارجع لكم. ايه ولد، جمعت خشب، ها جمعت خشب كثير. بس ندور مكان من غادي كنا بالبداية، بعدين جيت هنا تكمل الفيديو نبني بيت. وانا عند مكان زينة، وإذا ما قد جمعت اكل حيل اركض، اكلي نقص، رميز دمي. بس اريد لي مكان زينة نبني بيها احسن. ما نبني بطل شجر، ما لا يم الشجر، بس مكان فارغة حلوة. نروح نكمل. ممكن اكل بس انا الصوت باذن الله. يلا كمل، لازم ننزل نسوي فرن، نبني نسوي فرن حتى نطبخ الاكل. جماعة حتى نطلع، أنا يمكن نطلع بيهم لأن مكانة صغيرة، ما عندي بلوكات. زين، crafting سوالك، جيب فرن، خليه يمه، ما عندنا فهم، نخلي أكل، عندنا فحم. أطلع مكان شوية بعيدة. والله يمكن لازم ادور لي على مكان زين، لان الشبكة ما راح اقدر نبني بيها بيت. حتى انا شلون تبنوا بيت، بيت انه ما لقيت بيه موارد قوية، موارد خفيفة. ما صار لك كسر الكرافتنج، صار شوية سجوعي. حلو، لا والله كيف كثير. يمكن خذ وحدة. ايوه جمعت ستاكين من جمعت ستاكين جوزي والابيض ستاك وداش حبة. تعبت ورجعت. يلا كافي نشيله. يلا يا ولد، بس نروح نشوف لنا مكان زينة ونرجع لكم. والله يا ولد ماكو ابد، ابد ماكو. حاول نكمل وياكم بلكي نلاقي. حلو صندوق، انزل دمجت. حلو دروع، يلا دروع تفيد. من اقوى هذا ولا هذا؟ ما بروتكشن؟ لا ما اعرف. هذا اقوى هذا. طيب. نجيب الجداحة وال firework. بسم الله الرحمن الرحيم. ندرع نفسنا. ما اقدر اخذ حبة ال gold، ما عندي iron. يلا نكمل عملية البحث. ممكن اروح من عندها. كيف يمكن؟ والله يمكن هم راح اقطع الفيديو واكمل تدوير. يلا بدي اقطع الفيديو واكمل تدوير وارجع لكم. ايوه شفنا مكان، شوف بركي زينة. لا والله مكان حيل زينة. شفنا يعني caving هنا. شو caving ولا؟ والله ما عندي سرير. شو caving زين وبي حجر يعني. ممكن حتى إذا ثاني يحتاج خشب أو شي عادي أروح أرجع. ممكن بس خليه قريب من الماي أحلى. أنا أي بيت أسويه لازم أسوي قريب من الماي. حلو، ما يفيدنا بالعمليات التطوير. creeper شلون أدبر نفسي؟ والله يمكن راح أروح أدور على خرفان. ماكو زي ماكو. قلت خلينا نسوي هاي اللخ، من يعرفه؟ يا زين. مشكلة كلهم يموتون إلا creeper و spider. عظم عظم زومبي تعال بلا مش ديال حير بيكم دفني يا الخرفان. ترين أنني أبحث عليك منذ الزمن الطويل. هنا مازن، يلا دقيقة نجيب ال dirt. أيوة ال dirt اية بس أسوي هاي. دجاجة يا ولد. أصلا نخلي أغراضنا كلهم فوق، بس نبغي اللي نريده. نزل الخشب كله عشان نستعمل خشب الجوزي بعدين الأبيض. أول شي راح تسووه حاليا إنه هو حسب البيت اللي يعجبكم. مثلا انتوا ايش قد تريدون؟ مثلا تريدون كثير قليل، أنا سوي حلو يعني مرتب. تسوي مدخل من هنا راح أبدي سوي يشني مزرعة وبيت. هسه شوفوا هسه 1 2 3 4 5 6. هاي مثلا هسه 5 6. هاي 1 2 3 4 5 6 7 8. أنا أريد 8. هاي 1 2 3 4 5 6. نفس الشي سوي بالأرض بالطول. وارجع ايش سوي؟ جالس اسوي هيك بيهم مدهم وهاي بس، وجالس نكمل. هسه اسويهم الأعمدة وارجع لكم. هسه سويناهم الأربع أعمدة. بس نسوي نخلي من هذا نحلل حلل بالثاني. حللنا. هسه نسوي نخليهم بس نسويها ونرجع لكم. نسيت اني اصور. نسوي تضحكوا هذا الدرايج نسويها حتى تطلع فوق. هاي بدأت بنكش بيها نقطة اللغة عشان اشوفكم ايش حتسوون بيها. هذا بيت من الداخل. هسه خلف الكواليس خلي له lantern وضبطه. لهذه اللحظة وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسوا تحطون like والمتابعة و subscribe ودبقوا على نفسكم وبس. مع السلامة.